سلام، ان شاء الله تكونوا بخير بصحة جيدة. فيديو اليوم حول أكبر مكان للتسوق في باريس فرنسا، وهو أكسيون الغني عن التعريف، والذي يضم مختلف السلع من مفروشات وأجهزة منزلية، أواني، مواد التجميل، أشياء للديكور، وكل ما تحتاجونه في حياتكم اليومية. ولهذا قسمت الفيديو إلى جزئين حتى لا أطيل عليكم وتكملون الفيديو إلى الأخير. كالعادة لا تنسوا دعمي ب j'aime، like والاشتراك في القناة مع تفعيل الجرس ليصلكم كل جديد. مشاهدة طيبة، سلام. وهذا ال parasol فيها 155 سنتيم، داير 14 اورو 95 سنتيم. parasol كاين اشكال ولوينات، داروا 19 اورو 95، وفي هذا الموديل داروا 35 سنتيم، 35 اورو 95 سنتيم. les chaises pliantes تاع البحر داروا 24 اورو 95 سنتيم. صغار جوبا داير 9 اورو 95 سنتيم. النزهات كان هاد المقعد ها ولا 43 سنتيم على 40 سنتيم، دار 12 اورو 95 سنتيم. وهذه دارت 59 اورو 95. جابوا les climatiseurs، ها ولا caractéristiques تاعه 45 واط، 220، 240 فولت، داير 23 اورو 95 سنتيم. وكاين هذا النوع، هذا الموديل دار 49 اورو 95 سنتيم. هادو كي يجي فصل الصيف ما غاديش تصيبوهم. وكان هنايا ال ventilateur دار 16 اورو 95. وكان هاد ال ventilateur الصغير تاع les bureaux دار 6 اورو 99 سنتيم. ها كاين هاد الزيت تاع المغنيسيوم مليح اللي عندها روماتيزم، surtout تاني اللي عندها تشنجات. ها ولا السعر تاعها. هاد la crème واعرة يا البنات، هادي للتشنجات اللي ضاربها البرد، دارت 2 اورو 29 سنتيم. وحتى اللي عندها روماتيزم تستعمل هاد la crème. كاين هادو les matelas، bouées matelas، ها ولا السعر تاعها. كاين في هذا الشكل، ها ولا السعر تاعها. كاين les bouées simples، ها ولا السعر تاعها. كاين هاد les piscines تاع الدار، كل وحده والسعر تاعها، هاي les dimensions تاعها. هاي les dimensions تاعها. كاين هاد الصغيرة تبان، ها ولا السعر تاعها. وهادو les sacs تاع البحر فيهم كاع الالوان، ها ولا السعر تاعهم. فيهم ال bleu، noir، couleur ال beige. هادي بيج غير في ال portable يتبان هاد اللون. les chapeaux تاع البحر ها ولا السعر تاعهم، فيهم كاع الالوان. كاسكيت ديرو غير اورو 99 سنتيم، فيهم شحال من شكل وشحال من لون. كاين les capes تاع البحر تاع الدراري الصغار، داروا 4 اورو 95 سنتيم، فيهم شحال من شكل شحال من لون. كاين même حتى الشيرات، هذه تاع الزا، كاين هذه تاع باو 4 اورو 99 سنتيم. كاين les maillots، هايلة تاع البنات، ولا السعر تاعهم، شحال من لون وشحال من شكل. كاين هاد الشورطات تاع الوليدات الصغار، ها ولا السعر تاعهم. هادو les maillots شورطات تاع الوليدات الصغار، ها ولا السعر تاعهم. و les lunettes تاع الالوان، هذا ال marron، noir، كل واحد والشكل ديالو، هذا هو السعر تاعهم. كاين هاد الالعاب تاع البحر، وحده والسعر تاعهم. هذا هو السعر تاعه، هادو تاع البحر. كاين هاد النوع تاع الفساتين اللي يجوا هنايا بالحزامه، فيهم شحال من لون. هاولا السعر تاعهم. فساتين تاع الصغار فيها شحال من شكل، شحال من لون، دايرين 3 اورو 99 سنتيم. هنا les collants تاع sport، كان في الخضر، كان في الاسود، دايرو 6 اورو 99 سنتيم، la taille كبيرة حتى XL. وكاين هذا داير 10 اورو 99، même القصير le même prix. كاين هذا t-shirt pour sport، ها ولا السعر تاعه pour femme، كاين حتى pour homme. كاين les shorts، هادو les bustiers pour sport.